وزير العدل الفرنسي يتوعد بمتابعة كل من وصف الفلسطينيين بالمقاومين. فرنسا خرجت لها بالطايطاي. خوتي المغاربه، اي واحد كيعيش في فرنسا، سواء كان مغربي او عربي مسلم، اي واحد كيتضامن مع خوتنا الفلسطينيين، خاصكم تعرفوا بانه اي تضامن كان، سواء درتوا الراية ديال فلسطين مثلا عندكم في ال profil ديالكم، درتوا شي تعليق كيبين انكم متضامنين مع الفلسطينيين، حطيتوا العلم ديال حماس عندكم في البروفيلات ديالكم، في التعليقات ديالكم، فخصكم تعرفوا بان فرنسا معوله عليكم. فعقوبات حبسيه تتراوح 7 سنين، 7 سنين لاي واحد تضامن مع فلسطين. ردوا بالكم في مواقع التواصل الاجتماعي خوتي، فراه فرنسا خرجت لها بالطيطه كيف قلت لكم. ما كاين لا حرية التعبير ولا احترام حقوق الانسان، ولا حول ولا قوة الا بالله.